بسم الله الرحمن الرحيم يا علي يا عظيم يا غفور يا رحيم أنت الرب الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير وهذا شهر عظمته وكرمته وشرفته وفضلته على الشهور وهو الشهر الذي فرضت صيامه عليه وهو شهر الذي أنزلت فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان وجعلت فيه ليلة وجعلتها خيرا من 1000 شهر فيا ذا المن ولا يمن علي من علي بفكاك رغبتي من النار فيما تمن علي وادخل الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين.